الهيئة العامة لتنشيط السياحة بمصر وكندا ومصر للطيران. تحيا مصر، تحيا مصر، تحيا مصر. Mr. Faisal El-Khoury, Member of Parliament for Laval-Les-Îles, is at the service of his constituents. Any federal issues, please contact Mr. El-Khoury's office, 450-689-4594, Laval. مبروك افتتاح رستوران باستا هاوس للشيف ممدوح على 5613 كود نيج، تليفون 514-735-5550، يعني 4 5 زي ما هو بيقول. أجدع مكرونة. إدارة الفندق العظيم شارم دريم، الجميع يدعون المهاجر في كندا لزيارة شرم الشيخ والتمتع بشارم دريم حتى تحقق حلمك، لأنك هتكون في شارم دريم، في منزلك خارج منزلك. شارم دريم. The Peerless family of products includes men's and boys' tailored suits, suit separates, sport coats, tuxedos, and trousers. As the largest producer of fine tailored clothing in North America, Peerless produces under a diversified portfolio of brands. مصر للطيران. نعم، مصر للطيران من الستار ألاينس الآن تطير 4 طائرات أسبوعيا رأسا من تورونتو بدون توقف إلى القاهرة ومنها إلى جميع أنحاء العالم. تليفون 416-960-0009 416-960-0009. وأيضا من مونتريال 514-875-9990 514-875-9990. مصر للطيران. You could spend years discovering Egypt and not see it all. You can spend days of wonder in this country of marvels and cherish Egypt for a lifetime. أعزائي المستمعين والمستمعات من أبناء مصر في العالم، تحية لكم من كندا بعد زيارة ناجحة لأبعد الحدود في الأم مصر، في البلد الأم مصر الغالية العزيزة على قلبي. 55 سنة وكل ما بروح لها كأني كنت ببايت هناك 55 سنة اللي فاتت. بحب كندا وبحب مصر. بيقولوا ليه واحد ما يقدرش يحب اتنين؟ أنا بقى بحب اتنين، بحب كندا وبحب مصر جدا جدا جدا. مصر هي الأم، كندا هي الجدة في نظري أنا، اللي كبروا فيها أولادي واتولد فيها أحفادي وكبروا. أنا بقول لمصر ربنا يكرمك يا مصر زي ما بتكرمي أي مواطن يكون موجود هناك. حقيقة ومن قلبي أنا سعدت جدا بهذه الزيارة، وأثناء هذا البرنامج هنسمع حديث جميل جدا مع وزيرة الهجرة ورعاية المصريين في الخارج السيدة نبيلة مكرم. حديث جميل جدا، وحضرت اللقاء اللي عمله سيادة الرئيس عبد الفتاح السيسي، وبقول له ربنا يكرمك يا ريس لأنك بتعمل اللي عليك وعليها حبة مسك. حقيقة ومن كل قلبي بقول أنا برجع مصر أقول نفسي أروح لها تاني، ولكن الولاد والأحفاد هنا مهم جدا الواحد برضو يرعوهم ويكون معهم، مش كده؟ النهار يعني الأيام دي كان في عيد العذراء وفي احتفالات عديدة جدا حصلت وبتحصل، وفي الوقت نفسه يوم الثلاث اللي جاي بإذن الله عيد الأضحى المبارك. فأنا بقول لكل مسيحي في الدنيا كل سنة وانت طيب بمناسبة عيد العذراء مريم، وبقول لكل مسلم في العالم كله، لأننا مسلم ومسيحي ويهودي اخوات، كلنا اخوات ولاد ربنا كلنا، مش ولاد حد تاني. بقول لابني واخويا احمد شوقي
شكرا يا احمد، كل سنة وانت طيب، انت والفاضلة عمتك والفاضلة ستك تيتا، كل سنة وانتوا طيبين. ساعدتني جدا الحقيقة في البرامج اللي تمت وانا مش موجود هنا وانا في مصر. الحقيقة بني ادم يعتمد عليك، فانا بشكرك يا ابو حميد وبقول لك كل سنة وانت طيب. فبقول لهم كل سنة وانتوا طيبين من كل قلبي. والحكومة الحقيقة مهتمة جدا بحاجات كتير في مصر. تعالوا نسمع بقى كلمة بسيطة عن اللقاء اللي تم بين عبد الفتاح السيسي وملك المملكة العربية السعودية، وبعد كده نتكلم عن اهتمام مصر بأيام العيد اللي جاية، عيد الأضحى المبارك، وازاي بيلفوا وبيشوفوا ويطمنوا على اللحوم وعلى كل حاجة في مصر. وبعدها هنسمع اللقاء مع معالي الوزيرة نبيلة مكرم. نسمع. الرئيس السيسي يلتقي خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز في مدينة نيوم السعودية، ويتبادلان وجهات النظر في عدد من القضايا ذات الاهتمام المشترك. رئيس الوزراء يشهد توقيع بروتوكول لإنشاء مراكز تجارية بالعاصمة الإدارية والعلمين والمنصورة الجديدتين. و30 قتيلا على الأقل في انهيار جسر بإيطاليا، ووزير النقل يصف الحادث بمأساة فادحة. ونسمع الأسواق واهتمام الحكومة بالمواطن المصري في اللف على الأسواق للحوم، وكل سنة وانتم طيبين. لحوم ودواجن، سلع غذائية وأضاحي، كلها تحت رقابة مشددة من الإدارة العامة لشرطة التموين، سواء من حيث الأسعار أو مدى صلاحيتها للاستهلاك، من خلال التفتيش وإجراء الكشوفات اللازمة عليها. نشوف الصلاحية بتاعتها هل تصلح للاستهلاك ولا لا. في حالة لو لقينا أي مخالفات بيتم تحرير محاضر بيها وباتخاذ الإجراءات القانونية تحريزها في انتظار طبعا القرارات بتاعتها. الحملات التفتيشية أيضا تضمنت معرفة آراء المواطنين في الخدمات المقدمة لهم، الذين أبدوا ترحابا شديدا بتواجد الجهات الرقابية بينهم. وإيه أخبار اللحمة دي؟ كويسة الحمد لله. لا المعاملة هنا كويسة. أنا باجي على طول المحل ده أخد منه على طول. بتيجي تاخد منه على طول. الحملات دي طبعا حاجة بتطمن ان الدولة مش سايبة، وان في رقابة واهم حاجة على النظام الغذائي ده. المنتج حلو والناس دول بصراحة اشهد لهم انهم ناس حلوين. بالنسبة للخدمة هنا ناس 10 على 10، ومقطع لك اللحمة وحطها لك، والحتة اللي بتعجب حضرتك بتاخدها بتنقيها، عايز حاجة تاني بتقول له، عايز دي بتقول له. عادات وتقاليد للشراء قبل العيد تنعكس على انتعاش حركة الأسواق، لكن ضعاف النفوس يرون فيها فرصة لبيع منتجاتهم الفاسدة وغش المواطنين، لتتصدى الحملات المكثفة لشرطة التموين لهم وتبعث رسائل طمأنينة للمصريين مفادها اطمئنوا واهنأوا بالعيد. الشرطة في خدمة الشعب شعار لطالما شكك المغرضون فيه، لكن مثل هذه الحملات الاستباقية التي تأتي للتصدي لضعاف النفوس قبل الأعياد تؤكد أنها كانت وما زالت وستظل أعينا ساهرة على أمن وراحة المواطن المصري. أحمد عبد الصمد للتلفزيون المصري. من جانبها تستكمل الحدائق المتخصصة في القاهرة والبالغ عددها 31 حديقة استعداداتها لعيد الأضحى المبارك في كافة أحياء القاهرة. الحديقة الدولية بمدينة نصر ومساحتها 55 فدانا أتمت كافة الأعمال اللازمة لاستقبال وإدخال البهجة على المواطنين في العيد. على قدم وساق تستعد حدائق القاهرة لعيد الأضحى المبارك، وفي مقدمتها الحديقة الدولية، حيث تتم أعمال الدهانات وتقليم الأشجار ومراجعة الإنارة والنظافة والاطمئنان على استعداد الحديقة لاستقبال المواطنين، خاصة في مناطق المسرح وسينما الأطفال وحديقة الحيوان والملاهي وقطار النزهة. عندنا العربيات التصادمية، عندنا القاعة الجديدة اللي موجودة متعددة الأغراض الحية بتقدم خدماتها لكل المناسبات. عندنا المسرح بتاع وزارة الثقافة البيت الفني الحقيقة، وده برضو بيشاركنا في العيد بمجموعة من المسارح ومجموعة من الحقيقة الروايات الجميلة. عندنا حديقة الحيوان، عندنا ملعب الكرة الخماسي، عندنا الحقيقة برضو في قطار اسمه قطار النزهة الحقيقة.
الحديقة الدولية بمدينة نصر تضم منشآت خدمية متعددة للترفيه وإسعاد المواطنين، وبها أجنحة لعدد كبير من الدول العربية والأجنبية. احنا عندنا المساحة كلها 55 فدان، عندنا منها أكثر من 38 فدان أو 40 فدان مسطحات خضراء. كلها مساحتها واسعة علشان بتدي كمان فرصة للرحلات والتجمعات والعائلات ان هي تقعد مع بعضها. عندنا الحديقة مقسمة إلى 3 أجنحة، جناح مصر وجناح أوروبا وجناح العربي. استعدادات متواصلة في قطاع الحدائق المتخصصة بالقاهرة لتقدم للمواطنين كل ما يسعدهم طوال أيام العيد. الحقيقة اللي حصل وأنا موجود في مصر هو محاولة تفجير كنيسة في مستورد. كلمة حق كتبتها الزميلة فاطمة نعود. من أي طينة طيبة خلق هؤلاء الرائعون. ساعات بحس إن المسيحيين في مصر يشبهون جهود جيشنا العظيم، لا يهابون الخطر ولا يخافون الموت. كلما وقعت كنيسة تحت التهديد يتوافدون عليها بأعداد أكبر، كما يحدث الآن في كنيسة العذراء مريم بمستورد اللي نجاها الله من تفجير مروع ومذبحة كبرى. الشكر لله ولقوات الأمن اليقظة، وإن فجرت كنيسة يزداد التوافد عليها ويقف المسيحيين للصلاة فوق الأنقاض والهدد. ومن تفقد منهم ابنا أو بنتا في تفجير كنيسة أو مذبحة وحشية تغفر الأم المسيحية للإرهاب الخسيس الذي قطف أرواح أبنائها، بل تدعو له الله بالمغفرة، ثم تشيع جسمان شهيدها بالزغاريت وهي ترتدي الأبيض فيما قلبها ينزف دما تماما كما تفعل أي جندي شهيد فقضى حياته في معركة وطن على جبهة الشرف. من أي طينة خلق هؤلاء الرائعون. حقيقة بيزداد حبي واحترامي يا أقباط مصر الشرفاء. نحن المسلمين نحبكم ونحترمكم ونفتديكم بأرواحنا. لكم عنا عما يفعل بكم سهفاء الحضيض فسامحونا. الحقيقة يعني فاطمة نعود إنسانة مسلمة جدعة زي أي مسيحي جدع. والشائعات اللي بتملى البلد لما بتحصل حاجة زي كده، اللي يقول لك دي الكنيسة اتفجرت، لا ده الراجل اتفجر بره والفضل بيرجع للشرطة وربنا سبحانه وتعالى اللي بيحمي الكنائس اللي موجودة في مصر. واللي بيمروا بعض الحاجات يعني شائعات غريبة جدا. طب تعالوا بقى نستمع لكلمة شائعة معناها ايه، نسمع مع بعض. انا ما بصدقش اي اشاعات، انا بشوف الواقع اللي يحصل معايا انا هصدقه. انما الكلام كتير والناس فاضيه كتير، بدل ما نطلع اشاعات نبص للوضع اللي احنا فيه، نشتغل ننتج نحب بعضينا نخاف على بعضينا. ده حتى السيد الرئيس قال كده، دي بلدنا ما حدش هيعملها الا احنا. والله يا بنتي ما حد هيعمل البلد دي بعد ربنا الا احنا. انما الناس دلوقتي بقت فاضيه، قيل وقال وخله وخله، واللي بيقول لك يصوروه على الموبايل ويقول لك مش عارف يعملوا ايه. نبص بقى شويه الاكل عيشنا، كفايه بقى كفايه بقى من الاشاعات والكلام واللي بيتقال. كل حاجه صارت فوق عشان احنا ما بنتكلمش صح، نتكلم الواقع اللي احنا فيه واحنا احسن من غيرنا. هي الاشعه بتدمر الدنيا. يعني مثلا اخر اشعه سمعتها في مدرسه مستوى واحد من مستوى السوري، هذه اشعه بتدمر الدنيا. هو في ناس بتبقى لها اغراض الكلام ده بيقولوا عليه في المكان وعاوزين يحطوا الحل بتاعنا حاجه زي كده. بس هو المفروض ما فيش حد ياخد معلومه من السوشيال، لان معظمها كل واحد حسب هوائه بيحط اللي هو عاوزه، وطبعا ممكن تكون صدق وممكن تكون غير صدق. بقول الاشاعات دي آفة اجتماعية ولازم احنا نتخلص منها، لان هي بتعمل ضرر كبير جدا لفئة كبيرة من المجتمع وخصوصا الشباب اللي هم لسه يعني الجيل اللي هو طالع بتاع الانترنت والسوشيال ميديا والحاجات دي كلها، فدي بتأثر فيه جدا. يعني في وصفات طبيعية عشان تنزل السكر والست تروح تهمل او الراجل او كذا يروح يهمل في علاج السكر، فتلاقي الكارثة وقعت بقى ان هو بقى عنده اضعاف مضاعفات وكده، وضربت الكلى وضربت الكبد، حاجات كتير يعني. بس
دي اكتر حاجه ممكن تكون مؤذيه يعني للشخص. معقول هيخلوا كل عيل داخل المدرسه يدفع جنيه ولا يدفع 50؟ معقول بتأثر كتير جدا على المجتمع وبتأذيها بعد كده، بتسبب اضرار، والناس برضو في ناس بتصدق ودي حاجه غلط، وساعتها ما بيشتروش الحاجه دي او بيسمعوا الكلام دي وبيصدقوها مش عارفه ليه، مع ان هم لو المفروض يدوروا هيلاقي ان هم دي شائعات اساسا، فعلى ايه تمشي ورا الكلام ده؟ بس احنا عشان شعب مصري بنصدق اي حاجه بتتقال بصراحه، فدي حاجه غلط برضو من ان احنا ما بنفكرش او بندور حوالين اي جمله بتطلع من اي حد، بنصدق وخلاص. كل يوم كل عيل يعني بيدفع جنيه، ودي حاجه غريبه بالنسبه لنا يعني اول مره نشوفها. انا قلقت طبعا عشان العيال في المدرسه وكده، وطبعا عيال الجوه برضه مش صغيرين يعني. في اشاعات ثانيه كتير برضه ما بتعرفش الحقيقه من الصح، وبالتالي المواطن او اللي المستمع بيبقى مشوش. فاظن دي اشاعات بتسيء للبلد وبتسيء للذكر وبتسيء لحاجات كتير قوي. هي حكايه ان هي ما فيش عليها رقابه. يبقى المفروض يكون في رقابه لما يبقى في حاجه زي كده، المفروض في عندنا حاجه اسمها مباحث انترنت. اكيد تواصل اللي عمل الاشاعه ديت وتكون في جزاء مناسب علشان ما تخليش اي حد تاني يعمل زي ما هو عمل. سمعت ان كان اخر حاجه بيقولوا ان البنزين هيغلى تاني اخر شهر 7، بس طبعا ما حصلش حاجه زي كده. وفي كان في اشاعات برضه عن ان في يعني في وظائف هتفتح شهر 7 برضه. الكلام ده حضرتك بتشوف تاثير الاشاعات دي ايه على سلبي على الناس يعني. معرفش في ناس كده فاضيه للاشاعات صراحه، يعني زي ما تقولي ايه، ما راهاش شغل ولا اي حاجه يعني. اقول لك ايه قاعدين يعني حضرتك بتشوفي الهدف من الاشاعات دي ايه؟ هم يعني كلام فراغ، صدقيني فراغ. لكن لو اي حد والله يعني ايه استغل الفراغ ده في شغل، في انتاج، في اي فكره يعملها تفيد الناس صراحه وتفيد البلد، صدقيني هتبقى جميله جدا. السوشيال ميديا دي يعني هي اللي عامله مشاكل في البلد، ويعني المفروض نحد منها شويه. ازاي؟ يعني اخر حاجه سمعت عنها ان التموين مش عارف ايه، الاعانات التموينيه هتقل، والكلام ده غير صحيح جدا، لان يعني احنا مستفيدين جدا من البطاقات التموينيه، يعني موظفي الدوله مستفيدين، الطبقه الوسطى مستفيده، فالمفروض احنا نقف مع سياده الرئيس وندعمه ونساعده عشان البلد تقف على رجليها. فاعتقد يعني الاشاعات دي لازم نحد منها في المستقبل، يعني المفروض كلنا نقف ورا البلد عشان البلد تقف في رجلها. احنا بنشوف دلوقتي الدول الاخرى العربيه، بنشوف احنا شايفين سوريا وشايفين اليمن والعراق، احنا مش عاوزين نبقى زي الناس دي، احنا عاوزين نقف جنب بلدنا عشان هو ده اللي هيفيد اولادنا بعد كده مستقبلا ونعيش حياه كريمه، مش عاوزين نبقى زي الناس دي. لإعلانك في أول مجلة عربية منذ عام 1973 مصر والعالم العربي في كندا، وبرنامج صوت مصر بكندا From Egypt to Montreal، اتصل 514-288-0188، فاكس 450-934-9097. إعلانك هيوصل للناس كلها أيضا على الويب سايت www.voiceofegypt.com. للحفاظ على جمال الأنوثة وعظمة الرجولة، المعهد الكندي لجراحة التجميل وطبيب التجميل العالمي نبيل فانوس. 935-9906 935-9906. دكتور نبيل فانوس. عند زيارتك للوطن الأم امضي أحلى وقت في أحلى مكان بالغردقة، فندق أولد بالاس ريزورت سهل حشيش هرجادة، روعة الفنادق على البحر الأحمر. تليفون 067-520-0220. ويب سايت www.oldpalaceresort.com. أحلى مكان ممكن تمضي فيه وقت، Old Palace Resort. عزيزي المستمع من أي مكان في العالم، رحلتك القادمة إلى مصر مضي أسبوع في هيلتون مرسى علم. نعم،
في هيلتون نوبيان مرسى علم. إقامة قصيرة أو طويلة، شيء جديد مش موجود في أي مكان آخر في العالم. 450 غرفة وجناح، 9 مطاعم، 4 حمامات سباحة، وعلى البحر على طول. وكمان all inclusive، يعني كل اللي بتحلم بيه تمضية أجازة حلوة جميلة هتلاقيها في هيلتون مرسى علم، هيلتون نوبيان مرسى علم. www.مرساعلمنوبيان.hilton.com. روح وشوف بعينيك وقول لأصحابك المتعة اللي هتشوفها مش هتلاقيها في أي مكان آخر في الدنيا كلها. مصر الحلوة الجميلة مرسى علم. Céleste l'Égypte d'aujourd'hui, pays de paradoxes et de contrastes, un pays où le passé et le présent se rencontrent et coïncident en parfaite harmonie. طول ما انت في بلدي البيت بيتك. مصر البيت بيتك. وهذا البرنامج أعزائي المستمعين يقدمه لكم بنك مصر، شرم دريم شرم الشيخ، فيروز شرم الشيخ، نوبيان مرسى علم، دكتور سامح فانوس، دكتور نبيل فانوس، اولد بالاس هوتيل، سقارة بروبرتي حمادة أبو العينين، SOS جوزاليان، فوياج كلاسي بقيادة الخبير السياحي أحمد نديم، هيئة تنشيط السياحة بمصر توب ترافل، مجلة مصر والعالم العربي، إذاعة صوت مصر بكندا، أجزخانة نرمين ونيس، فيصل الخوري، عضو البرلمان الفدرالي عن لافال ديزيل، بيرلس، المطعم الجديد كيترينج ديلوكس على كودنيش للشيف ممدوح. سيداتي أنساتي وسادتي، عدنا إليكم، والحقيقة رحلتي إلى مصر هذه المرة كانت ناجحة لأبعد الحدود. أولا لأني أعمل بالسياحة، اطمنت على وزارة السياحة في مصر، اطمنت على الهيئة العامة لتنشيط السياحة، الكل بيعمل، ولا سيما العلاقات الدولية ورئيس هيئة تنشيط السياحة ومعالي وزيرة السياحة. الحقيقة كلهم مجتهدين جدا في عودة السياحة إلى مصر بطريقة جميلة جدا، وبيشجعهم في هذا الموضوع السيد الرئيس، لأنه بيحب مصر. الراجل ده بيحب البلد بطريقة عجيبة جدا وجميلة. وأنا الحقيقة وأنا موجود هناك سمعت كلمات أكتر من ممتازة من سيادة الرئيس، ولا سيما أنه بيلفت نظر الناس أنهم يبعدوا عن كلمة إشاعات. الإشاعات عديدة جدا جدا جدا، 4000 إشاعة موجودين وانتوا بتقروهم وليس لهم أي مصداقية في مصر، لأن أنا شفت بعناية كل حاجة في البلد. رحت الحسين، رحت السيدة زينب، رحت الغورية، رحت الحتت دي كلها، بجانب شفت شرم، شفت الغردقة، شفت المراكب السياحية. البلد بخير يا ناس، وانا ما بقولكمش اي في حتة فيها اي مبالغة على الاطلاق، صدقوني البلد بخير وكل حاجة فيها كويسة. لكن الاشاعات عجيبة جدا، وللأسف ان احنا بنصدق. مرات انا شخصيا بسمع الاشاعة بتخض واحاول اتأكد واضرب تليفون واعرف، لكن كلها شائعات من اولها لاخرها. لكن اللي حصل الحقيقة كمان وانا موجود في مصر، اللي حصل في الدير من وائل سعد اللي هو الراهب أشعياء المقاري سابقا، مسألة يعني ما هو بني آدم في الآخر، هو راهب بس في الآخر بني آدم وصغير في العمر، وعمل حاجة غريبة جدا ليست لها معنى بقتل رئيسه. قتل رئيسه، كان بيدور على ايه؟ يعني أعربت والدة الراهب المجرد عن امتنانها لقداسة البابا للفتة الأبوية الكريمة اللي قدمها باتصاله بها واللي طمنها عليها، لأن الراجل ده في الآخر هيعدم.
هذا الراهب اللي طمع في الدنيا ونسي الرهبنة اللي هو بيعملها. لكن في الواقع هي زوبعة في فنجان راح ضحيتها إنسان محترم جدا، الأنبا أبيفانيوس أمين دير أبو مقار، وتم سجن المتهم بالقتل من أجل الاطمئنان على الجريمة اللي تمت. ويعني في الآخر أنا زعلان جدا على رئيس الدير الأنبا أبيفانيوس، ولكن في الوقت نفسه سامحوني لما بقول زوبعة في فنجان، كلنا هنموت بطريقة مختلفة. ده مات بطريقة إجرامية، هنعمل فيها إيه؟ يعني راهب فقد عقله وعاوز طمعان في حاجة الله أعلم في إيه، ولكن الشرطة احترمت الدير لأبعد الحدود، النيابة احترمت الدير لأبعد الحدود، قداسة البابا بيحكمه بنفسه بطريقة الأبوية، لأن في الآخر ده ابن من أبنائه، واللي حصل والله يرحم اللي مات ويرحم القاتل لأنه اتجنن في عقله. الحقيقة رحلتي كانت ناجحة لأبعد الحدود، شفت حاجات كتير قوي في مصر عجبتني، وبطمنكم السياحة راجعة لمصر يا ناس. وكان الحقيقة حضرت وسمعت كلام كتير حلو من الرئيس، وسمعت كلام حلو من مسؤولين من جميع الجهات including المحافظ البنك المركزي والخارجية والداخلية والشرطة، وكله كان موجود الحقيقة مع الوزيرة نبيلة مكرم اللي كان ليا لقاء معها قبل ما امشي مباشرة نسمعه مع بعض مع وزيرة الهجرة ورعاية المصيف في الخارج الوزيرة نبيلة مكرم. سيداتي نساتي وسادتي أعزائي المستمعين، عندي لكم مفاجأة. مع انها مشغولة جدا الوزيرة نبيلة مكرم اللي انتوا شفتوها حبيتوها وكلكم قلتوا لي الكلام ده على الإذاعة وقلتوا الكلام ده في المجلة، ولكن الحقيقة المؤتمر اللي انا حضرته في مصر انجح من ناجح. يعني الفكرة ما اقدرش اقول انها جديدة، ما حصلتش، لا هو حصل قبل كده ان تم لقاء للمصريين لما اسسوا مع بعض حاجة اسمها اتحاد العام للمصريين في الخارج. ولكن هل نجح الاتحاد في انه يجمع العالم كلهم؟ دي حدوته تانية خالص، لانه الاتحاد ما هوش حكومة، الاتحاد افراد زيي وزيك اللي بتسمعني. ولكن النهاردة مع صانعة القرار انا بتكلم مع الاستاذة الفاضلة الاخت لكل الناس والصديقة لكل الناس نبيلة مكرم، الوزيرة اللي شفت بعينيا، مش حد حكالي، لا انا نزلت مصر مخصوص عشان اتابع المؤتمر بتاع الرئيس مع الشباب، وعشان الحاجة الجديدة اللي عملتها. وانا مش قادر افهم ازاي قدرت تأثر على المسؤولين اللي جم كلهم، وخصوصا طارق عامر. طارق ده مش فاضي يهرش، ومع هذا كان موجود وقعد من اول دقيقة لاخر دقيقة. ووزارة الخارجية، وزارة الداخلية، كله موجود، وزارة الدفاع كله كان موجود ردا على كل الأسئلة. والنهاردة أنا عندي سؤال آخر تاني عاوز أسأله. نبيلة هانم أهلا بيكي معنا في البرنامج. أهلا وسهلا، وأنا سعيدة بهذه المقابلة، وكل يعني التحية والإعزاز لكل أهالينا في كندا. أنا نفسي أسأل سؤال سخيف شوية. كيف تم اختيار نبيلة مكرم من دبي إلى وزيرة؟ كيف تم هذا؟ نفسي أفهم هذا السر ما هو؟ هو ما فيش سر ولا حاجة، إنما في طبعا متابعة لكل الشغل أو الجهد اللي بيتعمل سواء في الداخل أو في الخارج. يعني الدولة بتقدر اللي بيشتغل واللي عاوز يعمل تغيير وتغيير إيجابي، وبالتالي اختياري بالتأكيد الشغل يعني على مدار خبرتي القنصلية في المجال القنصلي والتعامل مع المصريين سواء في دول عربية زي دبي أو في
في الولايات المتحدة أو في إيطاليا أوروبا أو في أمريكا الجنوبية، ده متهيألي خبرة مش عايزة أقول لا يستهان بها، ولكن خبرة تقدر إن هي تبتدي وزارة من العدم. فأنا تخيلي إنه طبعا كل الإجراءات اللي تمت لاختياري كانت جت على أساس موضوعية، وهو الشغل اللي اتعمل في وزارة الخارجية فيما يتعلق بالمصريين في الخارج. كنت حاسة انك ممكن تختاري لهذا المنصب؟ لا خالص، كانت مفاجأة مفاجأة بالنسبة لي، مفاجأة كبيرة جدا وما كنتش متوقعة خالص. لخبطت جوزك وولادك؟ لخبطت حياتي كلها ونزلت من دبي وغيرت مدارس ولادي ورجعت تاني اعيش في مصر، لانه حضرتك عارف ان احنا البوست بتاعنا بره 4 سنين، فانا عند تاني سنة يعني زي قطعت هذا البوست ونزلت، فبالتأكيد كان في تغييرات كثيرة جدا. جميل جدا. هل ندمتي على هذا الموت على هذا الاختيار؟ لا بالعكس، ده شرف ليا واختياري كأول وزيرة للهجرة تاج على راسي. بالتأكيد المهمة شقة وممكن جدا أقول طب يا ريتني كنت في الخارجية زي ما أنا، إنما الواحد بيحس إن هو على الجبهة بيحارب لبلده، وإنه هذه المهمة الوطنية هتبقى مهمة لفترة معينة. ما حدش بيقعد وزير يعني إلى مدى الدهر، إنما قصدي إلا لو أحسن، وحتى يعني لو احسن التغيير مطلوب والدماء الجديده مطلوبه، والحاجات دي ممكن جدا في الشباب نلاقي كمان نماذج احسن واحسن، انما هي فتره وفتره انا فخوره بيها، ودايما هتبقى حاجه من العلامات المميزه فيا ان شاء الله. ده حقيقي. هل الولاد والزوج سعداء بهذا؟ طبعا يعني الأسرة كلها، مش بس ولادي وجوزي ووالدتي وحماتي وأسرتي كلها، عائلتي الكبيرة والصغيرة، بالتأكيد أنه لما يلاقوا بنت هذه العائلة وصلت لي هذا المنصب بالتأكيد فخر لنا كلنا. كل الناس بيقولوا انك قريبة مكرم عبيد، هل الكلام ده حقيقي؟ الكلام ده مش حقيقي، الحقيقي انه زوجي هو اللي من عيلة مكرم عبيد مش انا، وانا بس كل يعني في صلة برضه بيكي، ولا حضرتك ولا جوزك واحد؟ في صلة، بس انا مش نبيلة مكرم عبيد، انا نبيلة مكرم عبد الشهيد. بس الناس من كتر ما جت الوزيرة نادية مكرم عبيد وايضا منى مكرم عبيد، الناس زي ستيريوتايب انه مكرم يبقى لازم عبيد، فانما انا المهندس هاني اللي هو جوزي هو اللي من عيلة مكرم عبيد مش انا. انت قلتي اسم عبد الشهيد في الوسط. هل في صلة بالوزير عبد الشهيد بس؟ لا خالص. مفيش برضه؟ لا خالص. لا هذا ولا ذاك. انا اول وزيرة في اسرتي. لا هذا ولا ذاك. لا خالص. شيء جميل جدا. السؤال الثاني، ازاي فكرت في هذا المؤتمر وليه؟ بعد تجديد الثقة على طول كنت أنا دايما أحب أن أنا لازم أجتهد أن أنا أطلع منتج جديد للمصريين في الخارج. فكان بعد تجديد الثقة، وكان ساعتها أجازة العيد، وكنت عمالة أفكر إيه اللي ممكن يتعمل. وبعدين فكرت لقيت أنه أنا بسافر للخارج عشان أقابل مصريين. طب ما في مصريين بييجوا يقضوا أجازتهم في مصر، ليه أنا ما أوصل لهمش؟ وليه أنا ما التقيش بيهم طالما هم هنا؟ من هنا جات فكرة أجازتك في وطنك نشوفك ونسمعك. جملة مفيدة وحلوة، جملة مفيدة وجملة بتقرب. أنا على فكرة اشتغلت كتير عشان أطلع الاسم بتاع المبادرة دي. طبعا. عايزة حاجة يعني تشعر المواطن إن إحنا عايزينك مش عشان نستغلك، إحنا عايزينك عشان قول لنا احنا نفيدك ازاي. صحيح. فهي دي المبادرة، وده اللي انا شفته بعينيا يعني، وهي دي المبادرة اللي بتقوليه ده انا حضرته. مظبوط. جميل. ازاي قدرت تقنعي هذا العدد المحترم من السادة المسؤولين عشان يقعدوا مع اولاد مصر في الخارج؟ اولا في تعاون وتنسيق تام بيني ما بين الوزارات الاخرى، كل زملائي الاعزاء من الوزراء مقتنعين تماما بيه. مقتنعين بيك ولا مقتنعين بالمشروع؟ يعني سؤال حلو. خلينا نقول مقتنعين بوزارة الهجرة بوجه عام، يعني بيكي. فالحقيقة بيحصل نوع من انواع المساندة لما اطلب اي حاجة، والحقيقة بعت لكل الوزارات وطلبت منهم ممثلين، والممثلين دول على فكرة مش اول مرة ان انا اشوفهم في هذا المنتدى. احنا عملنا 3 ورش عمل لوحدنا، عمالين نعمل برين ستورمينج ايه اللي ممكن المواطن يطلبه، طب ولما يطلبوا ايه الحل بتاعها. يعني كان في اجتماعات تنسيقية قبيل افتتاح المنتدى. كمان طبعا فوق اللي انا شفته. طبعا كنت قلت طبعا كده. طبعا شيء جميل جدا. يعني انا من العلامات اللي شفتها رجل فذ في تفكيره زي طارق عماد،
كله كان موجود ويقعد من اول دقيقه لاخر دقيقه. ما كان يبعت رئيس البنك الاهلي، كان ممكن يبعت اي حد تاني، لا ده كان جايب اللي ورث العمل مديرين البنوك كلهم كانوا موجودين. مظبوط. يعني خساره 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 على اللي ما كلفش خاطره جه يحضر هذا المؤتمر. هو اللي خسران، مش انت اللي خسرانه ولا مصر اللي خسرانه، هو اللي خسران لانه كان ممكن يستفيد جدا من اللي اتقال. واي حد عنده مشكله حلها في ساعتها، يعني وزارة الدفاع، الداخلية، الرقم القومي، التجنيد، الحاجات دي كلها لكل اللي موجودين بره وبيشتكوا من حكاية ان لما بيجي ابنهم لسه التجنيد مش عارف ليه لسه ايه. الحلول موجودة يا ناس، ده اللي انا حسيته، الحلول موجودة. طبعا تشريف السيد المحافظ طارق عامر محافظ البنك المركزي بالتأكيد بيوري للمصريين في الخارج اهتمام الدولة. صحيح. ممثلة في محافظ البنك المركزي ان هو زي ما حضرتك بتقول يجي هو بنفسه، رغم ان في ممثلين عن البنك المركزي وممثلين عن البنوك، انما هو لما الحقيقه عرضت عليه حرص كل الحرص ان هو يكون متواجد. وزي ما انت عارف انه كان الايفنت بتاعنا بعد الظهر، فبعد الظهر بمعنى الساعه 4، فهو ما زال بيعمل وما زال وراه مواعيد، انما اقتنص من وقته ان هو يجي ويتكلم مباشره. قعد لغايه بعد الساعه 10 بالظبط، مباشره مع المصريين في الخارج عشان يتكلم. ده حقيقي. عشان دي صوره عمرنا ما كنا شفناها قبل كده. ده حقيقي. صوره جديده، عشان كده كل اللي حضر زي ما حضرتك بتقول مش بس استفاد، شعر بأهميته لدى الدولة. مش بس وزيرة قاعدة، ده محافظ البنك المركزي كمان قاعد. هذا الشعور أو هذا التواصل المباشر ما بين المسؤول وما بين المواطن اللي جاي من بره. وعلى فكرة ولا حد من اللي كانوا جايين أو من اللي جم تم مثلا نقول له لا والله احنا بنعتذر عن عدم استضافتك. اي حد سجل في هذا المنتدى بدون وسيط وبدون حاجة نهائيا وبدون اي موافقات، كله على طول دخل. ده حقيقي، وانا شاهد على هذا لان شفته بعينيا، مش حد حكالي. اللي انا يتهيألي وكوركتني في امروني، يعني ان لو الرئيس لسه مش مخلص مؤتمر الشباب بالجامد قوي وكان وراه مؤتمرات تانية وسافر هنا وسافر هنا، انا تالي كان حضر. بص، هل احساسي مظبوط؟ طبعا السيد الرئيس مهتم جدا جدا بالمصريين في الخارج، وعشان كده رجع لهم هذه الوزارة. انما احساسه بالمصري يعني اكيد في خطابه لما اكيد حضرتك هتذكر بعد الانتخابات الرئاسية قعد يعني يمدح ويشكر في المصريين في الخارج وأدائهم في الانتخابات الرئاسية. ده مظبوط. دايما بيعرف المصري في الخارج انه الامن القومي المصري. دايما بيتكلم عن المصريين في الخارج شريحة واحدة، المصريون في الخارج. ما طبعا لا اقباط مهجر، لا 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 ولا الحاجات دي ما الحاجات دي خلصت. كل سنه وانت طيبه. انا عايزه بالعكس انا باكد على حضرتك انه فعلا ممكن جدا انه لو كان سيادته عنده وقت اكيد بالتاكيد كان شرف. ده كان احساسي من جوه، كان بيقول لي كده وانت بتترجمي احساسي الى حقيقه. انت قابلت الرئيس كذا مره، انا التقيت بيه اكتر من مرتين. احساسك الشخصي مش كوزيرة، كإنسانة عن هذا الرئيس المعتدل ايه؟ اولا انسان متواضع جدا جدا، انسان مجامل. ايوه، بيكبر بخاطر اي حد. واكيد انتوا في الخارج بتشوفوه في المناسبات، سواء في تخريج كلية شرطة، دفعة كلية شرطة او دفعة حربية. احساسه بالضابط الصغير او العسكري الصغير اللي طالع، احساسه بام الشهيد واولاد الشهيد، هذه الانسانية الكبيرة اللي عنده هي دي اللي دخلته قلوب كل المصريين. يعني بجانب عمله كرئيس دولة وان هو بيسعى جاهدا ما بينامش عشان يقوم البلد دي من اول وجديد، انما مع هذه المشغوليات لم ينسى
عبد الفتاح السيسي كإنسان، رجل محب للصغير قبل الكبير، رجل بيكرم المرأة وبيديها حقها وبيمجد كل اللي هي بتعمله عشان أسرتها وعلشان ولادها. فالسيد رئيس على المستوى الشخصي أنا يعني بكلم حضرتك بكل يعني عدم نفاق أو يعني أنه أنا بأجامل، هذه الشخصية بهذه القوة وهذه الإنسانية لا تعوض. رسالة من نبيلة مكرم وزيرة الدولة للهجرة ورعاية المصريين في الخارج تقول له ايه؟ يعني انا ببعت اولا انت بتكلمه مباشرة؟ بكلمهم هم. بتكلمه هو الرئيس؟ هو الرئيس. انت بتوجهي له هو رسالة؟ اولا بشكره على كل اللي قدمه لمصر في الوقت العصيب اللي احنا كلنا مرينا بيه. هو لم ييأس ولم يحبط، ورغم انه كان فيه يعني واكيد حضرتك عارف الاشاعات الكثيرة جدا، محاولات هدم كل الجهود. في النهاية السيد الرئيس في النهاية السيد الرئيس انسان وممكن جدا يتأثر بكل ده، انما بشكره على تحمله كل هذه مش عايزه اقول المعاناه، ولكن كل التخبط اللي كان بيحصل ليه. وهو قال احنا عندنا تحديات داخليه اكتر من خارجيه، وناس كتير عايزه انه البلد دي تسقط، وكل لما الدوله دي تتقدم هم بيبقوا مش طايقين روحهم طبعا. فان هو يقدر ان هو يواجه كل هذه التحديات بايمان واصرار، وعارف كويس جدا هو بيعمل ايه. انا بشكره على ذلك. بشكره ايضا على تكريمه للمرأة. احنا لأول مرة 8 سيدات وزيرات في الحكومة المصرية غريبة شوية. انا بشوفها، ده احنا عايزين اكتر واكتر كمان يا مفترض كمان. وتكريمه للشباب، احنا عمرنا ما شفنا رئيس دولة بيعمل مؤتمرات للشباب ويخليهم يكلموا بكل راحة وارتياحية مع رئيس الجمهورية، ويعمل شباب البرنامج الرئاسي، ويعمل الأكاديمية الوطنية. ليه بيعمل كل ده؟ عشان عايز يربي كوادر ويبقى فيه صفوف تانية وصفوف ثالثة. ابن الأرض. هو مش بيفكر ليه اللي تحت رجله، هو بيفكر لمستقبل البلد دي ازاي تبقى. عشان كده انا بشكره على قوته، على انسانيته، على ايمانه الشديد بقوة الشعب المصري، ودائما ما يرجع الفضل في كل ده للشعب المصري مش ليه هو. ده انا ابن الجيش وحببني في الجيش من جديد، كأني ممكن ارجع 50 سنة لورا اخش الجيش. احنا في مؤتمر الشباب الاخير وقفت طالبة وقالت له من فضلك انا عايزة ادخل الجيش. صوري بقى. فيعني بقول لك انا حببنا في كل حاجة. انا عديت ال80 وكنت في الجيش وخدمت مع عبد الناصر والسادات ومبارك ومرسي كل رئيس خدمته. بس في حاجة الله يرحمك يا عمر يا سليمان قال لي جملة مفيدة الحقيقة في يوم من الأيام. قال لي أنت لا حبيت لا ده ولا ده ولا ده ولا ده، أنت بتحب أرض مصر. ودي حقيقة، هاجرت لكن مصر جوايا طبعا. وأنا كل لما بشوفك في كل زياراتي لكندا الإحساس الوطني العالي، ويعني ربنا يخليك لمصر ويخليك لينا، وأنت أيقونة مصرية في كندا. أنا كوزيرة للهجرة بشهد بذلك بكل ما لمسته. يا رب يخليكي. الرسالة اللي بتقوليها للمصريين في كندا، في كندا بالذات، بتقولي لهم إيه؟ ولعلمك منال عبد الدايم رجعت مصر خلاص. عرفت. أولا يعني بحييهم وببعت لهم من النسمات العاطرة بتاعت مصر بريحها وبجمالها، وبقول لهم ما تنسوش بلدكم وراكم، بلدكم في ظهركم. واحنا في عهد جديد بتهيألي لازم نقدر كل يعني تضحية بتتعمل، ونبقى عارفين ان احنا لازم نصبر، وانه ما فيش حاجة بتيجي بين يوم بليلة، خاصة وان احنا قايمين من 30 سنة ما كانش فيها فرص يعني عايزه اقول ايه تقدر ان هي تفعل اكثر واكثر من المصريين في الخارج وتفاعلهم مع الدوله. وايضا سنه ما يعلم بها الا ربنا، وثورتين قبلها. فاذا احنا محتاجين لكل مصري في الخارج يساند بلده ويحبب ولاده في بلده، ويقدر ان هو يربط جيل الثاني والثالث بهذه الدوله الام. بطمنكم على بلدكم وبقول لكم مصر محميه من ربنا قبل اي حاجه، وجيشها وشرطتها وشعبها. احنا كلنا هنا على قلب رجل واحد، فاطمنوا على بلدكم وخلوا بالكم منها في الخارج. اختي نبيلة مكرم، معالي الوزيرة
نبيلة مكرم، أنا بشكرك باسم كل مصري حضر هذا المؤتمر، باسم كل مصري ما حضرش المؤتمر لكن سمعك، وربنا قويكي لأن أحلامك كتير ومحتاجين لها. يا رب تحقق كل أحلامك اللي انت بتقوليها. أشكرك، وأنا كمان محتاجاكوا علشان إن احنا نقدر نحقق كل هذه الأحلام لمصر إن شاء الله. مستنيينك قريب يا رب. إن شاء الله بإذن الله بإذن الله. ميرسي. شكرا جزيلا للوزيرة نبيلة مكرم. الحقيقة وقتها كان أضيق من أنها تعمل حديث طويل بهذا المعنى، ولكن هي مش بخيلة، هي جدعة وبتحب كل المصريين اللي موجودين بره، وزارتنا أكتر من مرة في كندا وننتظرها في زيارة قريبا. واحنا هنا في كندا الحقيقة ربنا أكرمنا بالسفير معتز الزهران كسفير مصر في كندا، والسيدة الفاضلة السفيرة أمل سلامة قنصل عام لمصر بكندا، وعلى كل اللي عملوه وبيعملوه لربط علاقة المغترب بالوطن الأم. الحقيقة أنا سعيد بالمسؤولين اللي موجودين هنا، سعيد بالمسؤولين اللي موجودين في مصر، وليهم كلهم وللرئيس بهدي هذه الأغنية للجميع، نسمعها مع بعض. بلدنا أمانة في إيدينا، نعليها مدام عايشين، نعيش فيها سنين وسنين واحنا مطمنين. بلدنا أمانة في إيدينا، نعليها مدام عايشين، نعيش فيها سنين وسنين واحنا مطمنين. ما شربتش من ليلها، طب جربت تغنيلها، جربت في عز ما تحزن تمشي بشوارعها وتشكيلها، ما مشيتش في ضواحيها، طيب ما كبرتش فيه، ولا ليك صورة عالرملة كانت عالشط بموانيها، دور جواك تلقاها هي الصحبة وهي الأهل، عشرة بلدي بتبقى أوسيبي جوزاليان يعني SOS، تليفونه 514-313-0112، عنوانه الجديد 12075 لورنشان بوليفارد. الحقيقة هو صانع معجزات بالنسبة للسلولير، اي مشكلة في سلوليرك بيعملها، وبقول له مبروك يا دكتور التليفونات، لانه هو دكتور في التليفونات الحقيقة، واي مشكلة بيعملها لك. وبقول له مبروك مرة تانية عشان اللونج ديستانس كولز اللي ممكن يحصل عليها كل الناس من عندك، وكمان لتركيب الساتلايت لكل القنوات العربية اللي احنا بنشوفها. مبروك SOS. اذا اتكلمنا عن السياحة، مصر خد اصحابك الكنديين هترجع بتتباهى. You'll be so proud when you visit Sharm el-Sheikh, Luxor, Aswan cruises, the best hotels in the world, Egypt, بلد الأمن والأمان. www.voiceofegypt.com. عزيزي المستمع، طريقك إلى المعرفة. مصر وكندا بين يديك. الصحف المصرية يوميا، الإذاعة المصرية من القاهرة، برامج الإذاعة والتلفزيون المصري في كندا، مجلة مصر والعالم العربي في كندا، برامج الشركة السياحية الكبيرة سفينكس تورز تور أوبريتورز للسياحة في مصر، راديو الأمم المتحدة، مكتبة الإسكندرية، خدمات الحكومة المصرية بكل أنواعها للمواطنين المصريين وللمهاجرين، وفيلم أسبوعي أو مسلسل من النادر أن تشاهدهما على شاشة أخرى. يمكنك أيضا أن تضع إعلانك ضمن الفيلم الأسبوعي أو المسلسل، والأجمل أنك أينما كنت أمام شاشة الكمبيوتر في العالم فأنت في مصر وفي كندا، مع صوت مصر في كندا ومجلة مصر والعالم العربي في كندا.
ادخل على الموقع الإلكتروني www.voiceofegypt.com www.voiceofegypt.com. مع تحيات جورج سعد. مبروك افتتاح رستوران باستا هاوس للشيف ممدوح على 5613 كود نيج، تليفون 514-735-55550، يعني 4 5 زي ما هو بيقول. أجدع مكرونة. سكارة بروبرتي ديفلوبمنت. إذا كنت محتاج لدراسة جدوى عقارية، بيع أو شراء عقارات، دراسات جدوى للاستثمار العقاري والفندقي، إدارة عقارات، إدارة مشروعات، اتصل بسكارة بروبرتي ديفلوبمنت انكوربريتد، تليفون 514-448-1772، ايميل info@sakara.pro.ca. سكارة ديفلوبمنت للعقارات في خدمتكم. Si seulement j'étais au pays des pharaons. Si seulement j'étais en Égypte. لا حاجة حلوة بنك مصر فيها، كان وراها كان معاها كان بداية ليها. بنك مصر، نعمل معا لخير بلدنا. أعزائي المستمعين، أجرى الرئيس المصري عبد الفتاح السيسي محادثات مع العاهل السعودي الملك سلمان بن عبد العزيز في زيارة مفاجئة قام بها النهاردة إلى السعودية. وأوضحت وكالة السعودية الرسمية أن اللقاء جرى في مدينة نيوم بحضور ولي العهد الأمير محمد بن سلمان. وأشارت الوكالة إلى أن اللقاء جرى حول العلاقات الأخوية التي تربط بين البلدين والشعبين الشقيقين، دون ذكر أي تفاصيل عن مضمون هذه المباحثات. وربنا يقرب الحبايب لبعض جدا. وأضافت ساس أن العاهل السعودي أقام دومة غذاء بمناسبة زيارة السيسي التي لم يتم الإعلان عنها مسبقا، يعني عملية مفاجأة. وربنا حبب الاثنين في بعض، لأن الاثنين دول يحبوا بعض، الأمة العربية هتبقى بخير بإذن الله بإذن الله بإذن الله. ونستمع إلى هذه الكلمات الجميلة في آخر البرنامج. وشكرا لكم، وإلى أن ألتقي بكم في الأسبوع القادم. اتمتعوا واسمعوا الكلام الجميل اللي جاي. أيها المواطنون، في هذه اللحظة الخالدة في تاريخ بلادنا الحبيبة الغالية، اللحظة التي ظلت مصر تترقبها منذ أكثر من 70 عاما، اللحظة التي نتنشق فيها عبير الحرية والكرامة، اللحظة التي نرفع فيها الرؤوس ونتطلع إلى المستقبل الزاهر والنور المبين. نتجه إلى الله العلي القدير، شاكرين نعمته، حامدين منته، مبتهلين إليه جلت قدرته أن يجعل ليلتنا هذه فاتحة خير ويمن وعز، وبداية موفقة كريمة لحياة حرة كريمة تليق بهذا الشعب الأمين النبيل، شعب وادي النيل. أيها المواطنون، رددوا معي صوت مصر، مصر التي في خاطري وفي فمي، أحبها من كل روحي ودمي، نحبها من روحنا ونفتديها بالعزيز الأكرم. عاشت مصر وعاش الأحرار. Céleste l'Égypte d'aujourd'hui, pays de paradoxes et de contrastes, un pays où le passé et le présent se rencontrent et coïncident en parfaite harmonie. قدمنا لكم البرنامج المصري الوحيد، صوت مصر في كندا. قدمه لكم جورج سعد بالتعاون مع اتحاد الإذاعة والتلفزيون، جمهورية مصر العربية، والهيئة العامة لتنشيط السياحة بمصر وكندا.
ومصر للطيران. تحيا مصر، تحيا مصر، تحيا مصر.